هذا اول رمضان مع بعضنا بعد عرسنا. vraiment شيء فرح على بالك اللي انا كي نشوفك نتذكر سيدي رمضان. ما تقوليش على خاطرني حلوة كيس ليبيا. لا، على خاطر خشمك كالمدفع. تفدليك تفدليك برا. اما برافو، salade ومطاجين ومكرونه و ça dépend مخبيات لنا غاديكا في الكوجينه. اما حليلي الحمد لله يا ربي صبرت ونلت انا. ما تنساش المناني زاد نتاع المرة الاخرى. مناني ناسي لطيفة في عينيا، يا وهي حياتي في الماكلة تدلل فيا ويا مولانا. اما تعرف bravo bravo bravo، طاجين محشي ودنيا. شنو هذه؟ سامحني. ذوقه. لا لا لا، ترى شنو هذه؟ شنو هذه المكتوبة هذه؟ ديليفري، شنو ديليفري؟ ما ديال هذيك معناها الصحن ما يتكسرش، ديليفري. تو فهمتها تو فهمتها. ابدا بالطاجين قبل. باهي نشوف. ابدا بالطاجين قبل. صحة شريبتكم. يعطيك الصحة. هيا برا برا زيدنا كعبة بريك، برا زيدنا كعبة بريك أخرى برا. حباول. عسلامة عمي، صحة شريبتكم. كل هذا. أي بري بري زيدينا. أهلا. زيدينا 5 بريك برا. صلياني بي. يا مولاد أختك الكل هدوا علينا لاباس ما هو. ما خاطر اختي اليوم عامله dîner tête-à-tête هي وراجلها. tête-à-tête؟ تحبش انا نعطيك بتات في راسك نجيب لك ساقيك في زوز. السقطه هذه قالت لي tête-à-tête، شبيه احنا عاملين اعتصام هونيا؟ اخي شنو يا روحي تشبيك هكا؟ تشبيه هذوما سيبوا على الحمى، هذوما تشبيه سيبوا على الحمى هذه. اخي ماك تعرف اختي زواليه مسكينه وما طيبش باللحم. ما طيبش باللحم بالله، عندها اللي هذه كله ما طيبش باللحم. اخي راجلها عنده غرزه دم ما ياكلش اللية. عنده غرزه دم، هي ياكل طرف سكالوب، عنده سكالوب ياكل. كول بابا كول كول كول، زيد خذ هذا. شنو هو زيد خذ عاد؟ شنو هو زيد خذ؟ تو يا اخي صغار خليهم ياكلوا صغار. صغار هذوما اعصار مش صغار هذوما. صبر لا هي سلسلة. تاتا نقدر في الكليطة قبل في restaurant La Princesse. شنو؟ يعطيك مهريس ان شاء الله. كول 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 كول. شنو ما يعرفش. اي امي ديما تقول خالتي مونيا ما تعرفش طيب ماكلتها خايب. شنو ما تعرفش طيب؟ ما فهمتش انا. ليه ما صغار ما تاخذش عليهم. يا حل فمك. سلام مرحبا سيدي. فمك. انا ديليفري. ها؟ ديليفري. انت ديليفري ما تكسرش معناها. لا احنا ديليفري ما service نتاع توصيل ماكله. ديليفري معناها توصلوا الماكلة. اي والمدام عدت commande 120 دينار اليوم. ديليفري صار الماكلة هذه ماكش انت اللي مطيبتها. انطقي يا روحي، انا حبيت نفرح بيك راني هذاك علاش. ديليفري معناها تهزو. نهزو. به هز لي المراة ديليفري لدار بوها. هيا تحركي. كمان اخرجي. طلقها.